عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه، العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، Straight Pro الجديدة الأصلية هي الحل. بتمشي على الكهرباء، مكفولة ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، مزودة ب infrared بتحمى كتير بسرعة، وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هاي Straight Pro الجديدة بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة، وأكيد مكفولة لمدة سنة. فيكن تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير ناس بحبوا يخبزوا خبزاتهم بالبيت وبطريقة هينة وسريعة. هال saag maker مصنوع من مواد ما بتلزق أبداً، فينا نعمل عليه مش بس خبز، فينا نحضر مناقيش زعتر، جبنة، لحمة بعجين، وحيلا شي بيخطر على بده فرن. وإجمالاً تنعمل خبز بالفرن بدنا فرن بتوصل حرارته ل 900 درجة، وهيدا الشي مش وارد بالبيت إلا مع هال saag maker. فينا نعمل كل أنواع الخبز ومشتقاته عليه بطريقة صحية وكتير سريعة، وزنه خفيف وفينا ننقله وين ما بدنا، ومصروفه كتير قليل نسبة لسرعته. أكيد مكفول وفيكن تحصلوا عليه ب 112 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Cooking book الأصلي شكله مثل مجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards ب4 ألوان مختلفة، كل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، الأبيض للأكل المطبوخ already مثل ال rôti مثلاً، والأخضر أكيد للخضرة وللفواكه. Cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه، مصنوع من polypropylene وبتحصلوا عليه ب 35 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكن تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزود ب bac فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي، وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا، وال bac كعبه كاوتشوك لحتى ما تزحط الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انها مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعمل لها مساج بكتير دقه. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على الاثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى الثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاتره. رائعة بالشكل والاداء هال foot massager، وفيكن تحصلوا عليها ب 90 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقصلنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، ذره، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليه ب 35,000 ليرة بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.